زي ما اتكلمنا قبل كده وقلنا ان في عندي 4 طرق رئيسية لعمليات المانيفاكتشرنج اللي هي الكاستنج والفورمينج والماشينينج والويلدنج. موضوع النهاردة هنتكلم على الماشينينج. الماشينينج is the process of changing the shape with shape removal. يعني عملية الماشينينج هي عملية تغيير شكل الخامة بدون مع إزالة الرايش. الرايش اللي هي الجزء الموجود عندي هنا اللي بيتم إزالته علشان أغير الشكل. طبعا احنا درسنا قبل كده عملية الفورمينج اللي هي كانت process of changing the shape without shape formation. الشيب اللي هو مقصود بيه ال unwanted part of the material has to be removed، اللي هي الجزء اللي بيمثل الشيب اللي هو الجزء اللي ايه النشارة اللي خارجة من القلم الرصاص عند باريو. ده اللي هيعتبر بالنسبة لي عند دراسة الماشينينج محتاج أدرس جزئين. جزء اللي هو ماشينينج بسميه ماشينينج فاندامنتالز اللي هي مبادئ عمليات التشغيل اللي بتندرج لكل عمليات التشغيل، والجزء التاني هو ماشينينج بروسيس اللي هي الكلاسيفيكيشن بتاعت الماشينينج زي اللي هي عملية تورنينج دريلينج ميلينج شيبينج جرايندينج. أول حاجة هنبتدي بيها اللي هي الادفانتج أو مميزات عملية التشغيل. في عندي 3 مميزات رئيسية في عملية التشغيل. نمرة 1 الهاي سيرفيس كواليتي، نمرة 2 المور دايمنشن accuracy، نمرة 3 البارتس may have external and internal profile or special surface. أول حاجة اللي هي السيرفيس فينيش، إن أنا أثناء عملية التشغيل السطح المشغل دايما بيبقى واخد له درجة خشونة معينة. درجة الخشونة ممكن نتبينها من التدريج اللي موجود عندي هنا. الأشكال اللي موجودة هنا دي خشنة بتتدرج بحيث إن ده أكثرهم نوما اللي هو على الشمال التقييم بتاعه بالرقم اللي فوق، وأكثرهم خشونة اللي هو الرقم اللي على اليمين. عملية الماشينينج بتديني السطح بتاعي ناعم أكثر من بقية العمليات بتاعة المانيفاكتشرنج. الميزة التانية بتاعة المانيفاكتشرنج إن هي dimension accuracy، إن هي بتديني دقة بعدية شكل مقاس البرودكت اللي بيطلع من عملية الماشينينج بيكون أكثر دقة من أي برودكت بيطلع من العمليات الأخرى زي الكاستنج أو الفورمينج اللي ممكن تصل إلى 1 مايكرون. الميزة الثالثة إنه ممكن يديني شكل بروفايل شيب سواء كان internal أو external. هنتنقل دلوقتي نتكلم على disadvantage اللي هي عيوب عملية الماشينينج. أول حاجة اللي هي الويست material time consuming. نمرة 3 required more energy. الويست اوف انرجي زي ما احنا عرفنا ان عملية الماشينينج مصاحبة لما يسمى بالتشيب. التشيب ده جزء من الخامة بيتم اهداره اثناء تشكيل المعدن، وده معناه ان انا بدفع ثمن خامة ولا تظهر في المنتج النهائي. التايم كونسيومينج اثناء عملية التشغيل دايما بتاخد وقت طويل اثناء عملية التشغيل. ثالث خطوة إن عمليات الماشينينج معظمها بيحتاج انرجي عالية في تشغيل الماكينات. يعني معناها إن أنا أقدر أقول الديسادفانتج هي ويست للماتيريال، ويست للتايم، ويست للانرجي. الثلاثة دول مع بعض بيجمعوا لي إن أنا بخلي التكلفة بتاعة المنتج اللي طالع من الماشينينج بتكون عالية. النقطة اللي بعد كده عايزين نتكلم على الكاتينج تول. ايه هي الكاتينج تول؟ اللي هي الادوات اللي هتستخدم في عملية الماشينينج، الادوات اللي هتستخدم في ازالة الرايش. بصنفها الى نوعين. اول نوع بسميه سنجل بوينت تول، والنوع التاني بسميه مالتي بوينت كاتينج تول. الفرق بينهم ان احنا بنيجي نشوف هو في كام حد قاطع في العدة بيستخدم في عملية القطع. التول
الشكل اللي موجود عندي هنا ده له حد قاطع واحد هو اللي بيقطع، بينما النوع التاني اللي هو مالتي بوينت كاتينج تول يمكن يكون ظاهر في الشكل اللي في النص، في اكتر من حد قاطع بيقطع في نفس الوقت. دي العدة اللي بتستخدم في عملية الميلينج، العدة القاطعة اللي هي بتمثل باللون الاصفر. العدة الموجودة هنا نقدر نعتبر ان هي فيها 7 كاتينج ايدج، كل كاتينج ايدج منهم بيقوم بمحل الايه الكاتينج ايدج اللي موجود في النوع الاولاني اللي هو سنجل بوينت. في عندي نوع تاني اللي هو زي الدريل، هو برضو مالتي ايدج ولكنه له حدين قاطعين، في حدين اتنين هما اللي بيقطعوا بدلا من واحد. الثالث نوع موجود عندي اللي هو في الجرايندنج اللي هو مالتي ايدج، بس ده ما بقدرش اعده. يعني احنا هنا في الميلينج قلنا ان هو مالتي كاتينج ايدج بس قدرنا نعدهم وحددناهم ان هم 7. هنا في حدود قاطعة كتير وما اقدرش اعدها، دي عاملة زي الحجر التجديف اللي بيستخدم في سن العدة او سن السكينة والمقص. عشان تتم اي عملية قطع لابد من توافر ما يسمى بكاتينج انجلز. في عندي 3 كاتينج انجلز. اول واحدة بسميها الريك انجل اللي هي من على وش القلم للخط الرأسي اللي ظاهرة هنا من على وش القلم اهو لغاية الخط الرأسي، ودي بسميها الريك انجل. تاني زاوية اللي هي ظهر القلم مع الخامة اللي أنا بقطعها، ودي بسميها ريليف أنجل أو بتسمى كليرنس أنجل. الزاوية الثالثة اللي هي زاوية العاد اللي أنا بسميها الويدج أنجل. يبقى احنا كده قلنا إن الكاتينج أنجلز 3 زوايا: ريك أنجل، ويدج أنجل، كليرنس أنجل. طيب تعالى نشوف ايه هي مميزات كل واحدة منهم. الريك انجل دي بتستخدم to facilitate the cutting action، دي اللي بتسهل عملية القطع وعملية إزالة الروايش. الزاوية التانية اللي هي clearance angle، دي بتستخدم to decrease the cutting force لأن هي بتقلل الاحتكاك بين القلم وبين سطح الماتيريال اللي بتتقطع. كل ما الفريكشن ده بيقلل لي القوة بتاعت اللي أنا محتاجها في عملية القطع. تالت زاوية اللي نسميها ويدج انجل أو التول انجل، دي اللي تستخدم ميزتها to withstand against the cutting force. كل ما الزاوية دي بتبقى كبيرة معناه ان هي تقدر تتحمل فورس قطع كبير، بس في نفس الوقت لو انا كبرت زاوية التول دي هتبقى على حساب احدى زوايا الريك انجل والكليرنس انجل. التشيب دي احد الحاجات الرئيسية اللي بتصاحب عملية التشغيل، وزي ما احنا عرفنا ان عملية الماشينينج دايما مصاحبها وخروج للتشيب اللي احنا قلنا ان هو تعريفه اللي هو part of the material او unwanted part of the material has to be removed during the machining process. اللي هو بالنسبة لي هنا ده اللي هو التشيب، الجزء اللي القلم بيشيله من الشغلة علشان يوصل للشكل المطلوب في المنتج. في عندي نوعين رئيسيين من التشيب. النوع الأولاني discontinuous تشيب يعني رايش منفصل، والجزء الثاني هو الكونتينوس تشيب اللي هو الرايش المتصل. الرايش المتصل معناها زي ما احنا هنشوف كده الرايش هو هيطلع حتة واحدة اهو، الرايش اللي هي الجزء اللي طالع من الخامة طالع متصل بخطة واحدة، وده عادة بيطلع في حالة الدكتايل ماتيريال. الدكتايل ماتيريال اللي هي زي الستيل والكبر والألمونيوم. وعملية الكونتينوس تشيب بيطلع لما بيطلع من الماتيريال عادة السيرفيس فينيش هتكون عالية يعني كويس. الديسكونتينوس تشيب ده النوع الثاني من التشيب، وفي هذه الحالة التشيب اللي بيخرج بيكون قطعة منفصلة، يعني كل جزء منها زي ما احنا شايفين ايه حتة منفصلة عن الثانية. ودي عادة بتطلع لو انا بقطع في الابريتال ماتيريال،
السيرفس فينيش طبعا هيطلع أسوأ من اللي بيطلع في حالة الكونتينوس تشيب. ايه هي البروبرتيز of cutting tool material؟ يعني ايه خواص المواد التي يجب ان تتوفر علشان استخدمها في اداة القطع؟ مش اي ماتيريال اقدر استخدمها في عملية القطع، لازم تتوفر فيها شروط معينة. ايه هي؟ اول شرط موجود عندي اللي هو السترينث اللي هي قوة تحمل المادة للفورس، لان انا اثناء عملية القطع دي بتحتاج فورس علشان تقدر تشيل جزء من الخامة، فلازم المادة تكون قادرة ان هي تتحمل هذه الفورس. الخاصية الثانية اللي هي الهاردنس اللي احنا عرفناها، اللي هي الability of the material to be scratched، قدرة المادة على مقاومة التغلغل، ودي طبعا من أهم الخواص اللي مطلوبة في الكاتنج تول ماتيريال، إنها تقدر تخترق المادة اللي هي بتقطعها. التفنس اللي هي تحمل الصدمات. آخر خاصية موجودة عندي اللي هي التول ريزيستنس. التول ريزيستنس الوير ريزيستنس اللي هي أي سطحين، أي تو ميتالز بيتحركوا بالنسبة لبعض دايما بيحصل وير. الوير اللي هي يعني جزء من الخامة اللي هي زي اللي ظاهرة باللون الأحمر بتتاكل، أو اللي احنا بنسميها ساعات بتتبري. فأثناء عملية القطع دايما القلم بيكون بيحتك مع الخامة فبيحصل فيها وير. احنا محتاجين ان الكاتنج تول ماتيريال تكون بتتحمل الوير ريزيستنس لمستوى عالي. ما اقدرش اختار اجيب ماتيريال ملهاش وير ريزيستنس خاص، ولكن اقدر اجيب ماتيريال لها هاي وير ريزيستنس، يعني تتحمل الوير بتاخد وقت طويل قبل ما احتاج ان انا اغيرها او اعمل لها شاربنينج. طيب ايه هي المواد اللي بيتوفر فيها الشروط اللي احنا حددناها؟ في عندي 5 انواع من التول ماتيريال تحديدا. اول واحد اللي هو كربون ستيل، نمرة 2 هاي سبيد ستيل، نمرة 3 تنجستن كاربايد، نمرة 4 اللي هو السيراميك، نمرة 5 اللي هو الدايموند. اول نوع اللي هو الكربون ستيل. كربون ستيل من اسمه هو عبارة عن صلب كربوني عادي. دوت عيبه ان هو ليميتد طول لايف. ليميتد طول لايف لان هو الهاردنس بتاعته بتكون قليلة، فما بيسمحش ان انا اقطع بسرعات قطع عليه. ده ميزته ان هو تكلفته رخيصة، ولكنه لا يمكن استخدامه غير في الهاند تول نتيجة ان الهاردنس بتاعته منخفضة. بيقتصر استخدامه على الهاند تول زي المنشار اليدوي وزي الأجنة وزي التاب اللي هي أشكال اللي موضحة تاني نوع في التول ماتيريال اللي بيستخدم بكثرة اللي أنا بنسميه هاي سبيد ستيل. من اسمه معمول إن هو بيتعمل ألوي مخصوص عشان يتحمل السرعات العالية. ده بيقدر ان انا اعمله بان انا بعمل ألوي من الستيل بضيف عليه التنجست. ده بعمل منه انواع مختلفة من الكاترز اللي بتستخدم في الماكينات بكثرة. المشكلة بتاعة الهاي سبيد ستيل ان هو برضو ليميتد عند سرعات قطع ما تكفيش بالنسبة لي في المودرن مانيفاكتشرنج. المودرن مانيفاكتشرنج بيحتاج يطلع سيرفيس فينيش عالي، والسيرفيس فينيش العالي بيحتاج ان انا اقطع عنده سرعات قطع عالية. الهاي سبيد ستيل ما بيقدرش يديني سرعات القطع الكبيرة اللي انا بحتاجها، فببتدي ألجأ لنوع تاني اللي هو الكاربايد. الكاربايد ميزته ان هو له هاردنس عالية، ولكن عيبه ان هو بريتل ماتيريال. فمشكلته ان انا ما اقدرش اعمل القلم العده القطعه كلها بالكامل من الكاربايد. امال بعمل ايه؟ لا انا يا دوب بحط التول، التب بتاعت التول فقط هي اللي بتكون من الكاربايد، لكن القلم جسم القلم بيظل زي ما هو من زي ما نشوف هنا. جسم القلم اهو هيتعمل من الستيل العادي. ده القلم اللي هو سنجل بوينت اللي بيستخدم في التيرنينج، ده اللي هو في الميلينج. امال فين
كاربايد تب بقى اللي هي كاربايد اللي هي الحته اللي باللون الاصفر. يبقى انا عملت التب دي من الكاربايد اللي باللون الاصفر، وببتدي اربطها بمسمار او بلحامه. يعني انا في حاجه عندي كاتنج تول في الحاله دي مكون من مادتين مش ماده واحده. جسم القلم اللي هو باللون الاسود، وده بيكون من الحديد او من الستيل، وليس له مواصفات خاصه، لان مش هو اللي بيقابل القلم، مش هو اللي بيقطع، مش هو اللي بيخرج لي تشيب. والجزء الثاني من الخامه اللي هي الكاربايد، اللي هو التب اللي موجوده اللي انا ببقى عاملها من الكاربايد. دي بتتيح ليا ان انا اقطع عند سرعات اكبر من الهاي سبيد. بيجي لي نوع تاني السيراميك، هو نوع اعلى بيسمح لي بسرعات اعلى من اللي بيسمح لي في حاله الكاربايد. يعني معناها ان انا اقصى سرعه في حاله الهاي سبيد ستيل بقدر ازود عليها في الكاربايد. لو انا عايز ازود السرعات كمان يبقى بقطع بالايه، بالسيراميك. واخر نوع اللي هو الدايموند. الثلاثه الاخرانيين اللي هما الكاربايد والتنجستن والدايموند بيتضمنوا ان ما بعملش قلم بالكامل من هذه الماتيريال، بعمل الايه، بعمل التب فقط. الدايموند ده فيري هارد ماتيريال، وده اعلى نوع من الصلاده اللي موجود عندي، وما بيقتصر استخدامه على الفينيشنج بتاع الايه، الكاربايد تول. نفس المشكله اللي احنا لسه قايلينها من شويه، موضوع سرعه القطع العاليه اللي انا محتاجها علشان اطلع سيرفس فينيش عالي. ده بيسبب تولد كميه حراره كبيره. كميه الحراره الكبيره دي ليها تأثيرين. التأثير الأولاني إن هو بيقلل الهاردنس بتاعة التول، وبالتالي بيقلل كفاءته من عملية التشغيل. والنقطة الثانية إن هو بيسخن الورك بيس، فممكن يسبب لي أكاسيد على السطح، ممكن يسبب لي اختلاف في المقاس بعد ما الشغلة بتبرد. عشان كده بينصح باستخدام كاتنج فلويد اللي هي سوائل التبريد. سوائل التبريد لها وظيفتين، الجزء الاولاني في الكولينج بيربوز، والجزء الثاني لللوبريكانت. يعني انا بستخدم الكاتنج فلويد عشان يحل لي مشكله في اتجاهين. الاتجاه الاولاني ان انا بستخدم لوبريكانت علشان اقلل الاحتكاك بين السطحين، وبالتالي بيقلل من الفورس اللي هيقلل لي كميه الحراره اللي هتتولد اثناء عمليه القطع. لكن مهما استخدمت من لوبريكانت هو بيقلل كمية الحرارة ولكن ما بيمنعهاش نهائي. فبيجي لي هنا الاتجاه الثاني اللي هو الكولينج بيربوز، ان هو محتاج ان انا ابرد او ان انا اتخلص من كمية الحرارة اللي تولدت عن عملية الاحتكاك. يبقى معناه الكولينج بيربوز ان هو بيعمل ايه، كول للتول بيت والورك بيس، برد التول وفي نفس الوقت ببرد الايه بيس. ونفس الحكايه بعمل ايه لوبريكيشن بين التول بيت والورك بيس. اللي احنا قلنا ان في يحصل فيه وير نتيجه تحرك التول بالنسبه للشغله. الاحتكاك المباشر بيعمل تآكل، التآكل ده ممكن ان انا اقلله باستخدام اللوبريكيشن. الميزه بتاعت استخدام الكاتنج فلويد بالاضافه للكولينج واللوبريكيشن ان هي بتزود لي التول لايف بتاع الكاتنج تول. يعني ايه بتزود التول لايف؟ يعني اقدر احافظ على القلم مده طويله. يعني اقدر استخدمه يقطع بدل ما يقطع مثلا 5 دقايق، لا ممكن باستخدام الكاتنج فلويد ممكن يخليه يقطع 7 دقايق او 9 دقايق. الميزه الثانيه ان هو بيديني سموث سيرفيس فينش، ان هو بيديني سطح هيبقى انعم وما بيكونش عليه من طبقات من الصدى. وبالاضافه ان بيحافظ على مقاسات بتكون مور اكيوريت ثاني اللي انا لو ما استخدمتش كاتنج فلويد. الكاتنج فلويد عاده بيضاف بالفلاد، يعني بيبقى فيضان من الايه، من الليكويد. وساعات بيستخدمه بالسبراي، وده بيكون في بعض الحالات ما هياش بكثره، ومعظم الماكينات بتبقى
بالفلاد يعني بتشغل سائل التبريد من بداية التشغيل لغاية ما بتنتهي عملية التشغيل. التول شاربنينج. التول شاربنينج معناها ان انا بعمل ريفاين او ان انا بعيد اعمل شارب ايدج، ان انا بعد فترة من عملية القطع القلم بيحصل له زي ما قلنا بيتبري يعني بتتغير الزوايا بتاعته وبتقل كفاءته في عملية القطع، فبحتاج اعمله ريشاربنينج، يعني بحتاج ان انا ارجع اعيد تخليق الزوايا القطع السليمة علشان اعيد من تشغيله مرة تانية. ده معناه ان القلم اول ما بيقطع بيديني مقاس بيكون هو الاقرب للصحيح بوجود الشارب ايدج. بعد كده الشارب ايدج بيتاكل منها جزء من الخامة، فبتأثر على الاكريسي بتاعة البرودكت اللي بتطلع. بضطر ان انا اسيبها شوية وبعد كده لازم اغير القلم او ان انا اعمل له ريشاربنينج علشان احتفظ بالمقاس الصحيح اللي انا محتاجه من الشغل. نبص كده ايه هي الدبس اوف كات؟ الدبس اوف كات ان انا علشان تتم عمليه القطع لازم القلم يتحرك حركه اللي انا هسميها الدبس اوف كات، يعني لازم يخترق الشغله في اتجاه عمودي على محور التشغيل، يعني هو عمق التخانه الرايش اللي انا محتاج ان انا اشيله. عشان تتم عمليه القطع ما ينفعش ان انا اسيب القلم ملمس للشغله كده، يبقى مش هيبقى في قطع غير هي النقطة دي، فبحتاج ان انا اخلي الشغلة تلف علشان القلم يلمس كل محيط الشغل عشان يقدر يطلع لي اللي هي الشكل الدايرة دي. يبقى انا محتاج ادي الحركة التانية اللي هي بسميها سبيد موشن. طيب انا كده قدرت ان انا اخلق دايرة واحدة. طيب الدايرة الواحدة يبقى معناها ان انا قطعت دايرة واحدة وانا عايز اقطع كل الطول بتاع الشغلة زي ما هو موضح، يبقى انا عايز اكرر الدايرة دي كده، عايز اعمل مجموعة دوائر زي الشكل الموضح هنا، يبقى محتاج اخلي القلم ده يتحرك ياخد حركة اللي انا هسميها ايه؟ الفيد موشن. يعني معناها بعد ما هو هيخلق الدايرة الاولانية هيبتدي يتحرك في اتجاه الفيد اللي هي يتحرك اللي هي المسافة اللي انا بسميها البيتش دي علشان يبتدي يقطع الدايرة التانية. يبقى كل ما هيلف لفة هيبتدي يتحرك القلم بمسافة الايه؟ البيتش. نرجع للتعريف بقى. احنا قلنا ايه هي الكاتنج سبيد؟ احنا بنقول ان هي ايه؟ الريلاتيف لينير سبيد at the contact point between التول والورك بيس. يبقى سرعة القطع دي ايه؟ سرعة خطية هتتقاس عند الايه؟ نقطة المماس. الدبس اوف كات اللي هو العمق اللي انا هدخل بيه في القلم في اتجاه الشغل اهي، ادي المسافة دي كده، ده الدبس اللي انا عايز ان انا ايه؟ ان انا اشيله. فين الفيد موشن؟ الفيد موشن اللي هي الاتجاه الحركة في اتجاه المحور بالمنظر ده، وادي الايه؟ الحركة اللي هي المين كاتنج موشن. تعال نشوف اكزامبل. فين هنا؟ ادي القطر اللي انا بادئ بيه وادي القطر النهائي اللي انا عايز اشوف الدبس اوف كات احسبه ازاي. يبقى انا محتاج ان انا هشيل الجزء ده اللي هو اللي انا مسميه الايه؟ الايه دي هنقدر نحسبها ازاي؟ اللي هي الديامتر الكبير ناقص الديامتر الصغير ونقسمها على 2. ليه بنقسمها على 2؟ لان انا الشغله بتلف، فهو زي ما هيشيل التخانه دي من هنا زي ما هيشيل الايه؟ التخانه اللي من فوق. ده النوع الاول من عمليات تشغيل على المخرطه. في ممكن يكون انا عايز اعمل عمليه فيسنج، يعني عايز اشيل تشغيل الوجه ده بدلا من ان اشغل الطول ده بالكامل. ففي هذه الحاله يبقى انا هشيل الدبس كات اللي هي المسافه اللي هي في اتجاه العمق اللي هي موضحه بين السهمين دول. الفيد موشن اللي هي relative movement between الورك بيس والتول اللي هي زي ما احنا قلنا اللي هي الحركة في اتجاه المحور بتاعي اللي هي بتمثل بين الخطين اللي هي الراديال السيرفيس فينيش زي ما احنا شايفين هتبقى معتمدة على الدبس اوف كات اللي انا عملته وعلى الايه؟ الفيد. تعال نطبق نفس الكلام لو انا بتكلم على عملية تانية زي الميلينج. الميلينج بستخدم تول
اللي هو زي اللي احنا قلناه اللي هو مالتي ايدج كاتنج تول. طيب فين ديبس اوف كات؟ ديبس اوف كات ادي السطح قبل بداية التشغيل، وادي السطح المشغل. يبقى فين عمق القطع اللي هو الفرق بين السطح ده والسطح ده، يبقى اللي هو الارتفاع الحتة دي هي دي الديبس اوف كات. فين هنا الديبس اوف كات؟ ديبس اوف كات اللي هي العمق اللي انا ايه مشغله عمودي على هنا. فين الكاتنج موشن؟ السكينة هنا هي بتاخد حركة دورانية، والسكينة هنا بتاخد حركة دورانية. طيب فين الفيد؟ انا هنا دلوقتي الحركة بتاعت القلم اتحركت، مش القلم وقطع هذا المسار، خط الرأس، خط الايه من بداية الشغلة لغاية نهايتها. بحتاج ان انا عايز اشغل كل السطح ده، يبقى محتاج ان انا احرك القلم في هذا الاتجاه. الحركة بتاعة المسافة دي ان انا هتحرك بالقلم من بدايته هنا للنقطة دي، هي دي الحركة اللي انا هسميها حركة الفيد. ده شكل بيوضح ادي ايه. نبص على الشكل اللي هنا. فين الدبس اوف كات؟ الدبس اوف كات اللي هي العمق بتاع القلم اللي دخله داخل الشغل. فين حركة الفيد؟ ان انا بعد ما خلصت دي ابتديت اتحرك ايه علشان اعمل عملية قطع بحيث ان انا اخد كل العرض بتاع الشغل. ده المثال في حالة الشيبينج. فين ديبس اوف كات؟ ديبس اوف كات برضه ابتدي اشوف فين السطح قبل عملية التشغيل، وادي السطح بعد عملية التشغيل. يبقى الديبس اوف كات هي المسافة من هنا لغاية هنا. فين الفيد؟ ببتدي اشوف حركة القلم اللي هي كل خطوة من دول بتحرك مسافة قد ايه. كده يبقى احنا خلصنا الماشينينج فاندامنتال. المرة الجاية ان شاء الله هنتكلم على الماشينينج بروسيس.